بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أحبتي الكرام، نحن ننعم بنعم لا يعلم بها إلا الله، ومن أعظم النعم التي ننعم بها الأمن الذي نحن فيه، وهناك رجال قد بذلوا أنفسهم، باعوا أنفسهم لله تبارك وتعالى على حدود هذه البلاد، لا ينامون الليل ونحن ننام، قد تعبوا من أجل أن نرتاح، فأسأل الله عز وجل لهم التوفيق والسداد، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل شهداءهم، وأن يشفي مرضاهم، وأن يرحم موتاهم، وأن ينصرهم بنصر من عنده. واجب علينا أيها الأحبة أن نبذل لهم كل ما نستطيع، ومن ذلك الدعاء، والدعاء أيها الأحبة الكرام أمر عظيم عند الله سبحانه وتعالى، ونحن في هذا الشهر المبارك والدعاء مستجاب. ندعو لهم بالثبات، ونسأل الله عز وجل من أراد هذه البلاد وأهلها بشر وسوء أن يشغله في نفسه، وأن يجعل تدبيره تدميره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أسألك يا حي يا قيوم أن تقر أعيننا بعز الإسلام والمسلمين، وأن تنعم هذه البلاد وأهلها بالأمن والأمان. صلى الله وسلم على نبينا محمد.